السلام عليكم جميع متابعينا وحبايبنا، ربي يسعدكم ويحفظكم ولا يحرمنا منكم. طبعا اللهم امين. اللي يسالونا على اكو شيء جديد بالعيد، ان شاء الله اكو اغنيه بعنوان اول مره، ان شاء الله تعجبكم، راح تنزل اليوم باكر، ترقبوا. كلمات مخلد القاسم، الحان حيدر صلاح، توزيع مهند غازي، ماسترينج سامر سالم، اخراج المبدع اكيد سوران علي الشريف، وعلى القناه ميوزك الحنين. ان شاء الله تنال اعجابكم باذن الله تعالى. ان شاء الله تعالى تعجبكم، وان شاء الله يا رب تنال رضاكم. امين يا رب. حبايبنا، وطبعا راح تنزل قلت لكم بعد العيد ب5 ايام 4 ايام حسب المونتاج، يعني شو وقت يخلص. ان شاء الله تعالى الله يسهلها وتعجبكم وتنال رضاكم. امين. اخوانكم رعد ومثال السامراء.